اسمي شريفة، عمري 30 سنة، أم ل5 أطفال. جوزي مفقود له 4 سنين، وأنا مسؤولة عن أولادي ال5. والحياة صعبة طبعاً، يعني إنه بدها كتير ليكون الإنسان قوي وقادر إنه يستوعب هاي الحياة ووضع الحرب. اسمي هلالي، متزوجة، عمري 52 سنة، عندي 6 أولاد. بمرة من هون كاتبين لافتة تنمية المرأة تنمية المرأة، فأنا قلت شو يعني تنمية المرأة؟ بعد هالعمر شو هسه بدنا نتنمى أكثر ما تنمينا. أنا كنت قوية خارجياً، بس من المضمون من جوا كنت يعني منهارة. رحت عند دكتور داخلية لأنه كانت أوجاعي كتيرة، يعني كانت الأمراض عندي كتيرة. يعني رحت عند الدكتور فحصني مثل ما بيقولوا من راسي لأصبع رجلي، كله عم يوجعني، بس ما في شيء ملموس انه شو هذا الوجع. اخر الشيء يعني انا عم بساله للدكتور، دكتور شو طلع معي؟ قام صار يضحك، قال لي مشكلتك نفسيه عصبيه، ما عندك شيء يعني انه عم يوجعك ووجع. قلت له كل هالاوجاع اللي عم توجعني انه ما في وجع؟ قام كتب لي على مهدئات بس، قال لي بتضلي عم تاخذي هاي المهدئات. مضينا صعوبات كثيره، وعلى هوات الصعوبات مرضت مرضى قويه كثير، ما احسن، يعني بدي اقوم من هون لهون ما احسن. رحت ما خليت دكتور وما رحت، طلب لي الدكتور صورة رنين مغناطيسي، طلع معي الديسك ديسك قطني. يعني كثير أخذ أدوية كثير. قال لي بدك تعيشي على هالأدوية هذه. صرت أكره حالي أنا، يعني صرت أكره حالي، صح كثير صح. يعني فوق ماني إني صرت مرضاني، صارت نفسيتي تعبانة كثير. وفتح هون المركز تنمية المرأة. كنت متابعة، يعني لأنه ساكنة هون مقابل المركز، كنت متابعة أول بأول إنه إمتى بده يفتح وإمتى كذا، وبدي أشوف شو هي الشغلات لتنمية المرأة، إنه شو هذا الشيء اللي بده يساووه للمرأة. كان عندي إيمان إنه يتغير شيء، لأنه أنا كنت حابة إني أنا لاقي حدا يغيرني، مو لشيء، بس إنه لاقي حدا يشجعني. وسجلت، أول ما سجلت الرياضة، لأنه أنا كنت بحاجة إني أنا أسجل الرياضة. الشغلة الوحيدة اللي سجلتها الرياضة. قلت لأنه الرياضة يعني إنه أول شيء بتحسن لي الشكل الخارجي، وإنه كنفسياً بصير أريح، إنه هيك إنه بتشجع بقبل للحياة بشكل منيح. الحمد لله سجلت هون بالرياضة. كان عندي آلام كثير بالمفاصل، ظهري، بالرقبة، يعني إيدي بنملوا، كله هذا، يعني ما أقدر شيل، لو كاسة الشاي ما أقدر شيلها. الحمد لله رب العالمين. هو أول أنا نزل وزني يعني على الرياضة، الحمد لله رب العالمين. إنه مفاصلي كانت مفاصلي وضيقة الصدر، ضيقة النفس، هذا كله راح. لا ما كنت أقدر أمشي، بس هلا بمشي. واستفدت الحمد لله رب العالمين. يعني جيتي لهون كثير كانت إيجابية الحمد لله. والله لحتى وقت اللي هوني سجلت هوني بالرياضة، اجيت أول مرة والله يعني الحمد لله رب العالمين. يعني ما انه استفدت اول شيء على اني ما اخذ دواء، استفدت اني هيك حسيت حالي مرتاحه كثير. وقت شفت المدربه هنادي كثير ارتحت لها، كثير حبابي كثير. يعني اول شيء طلعتني بجو اني كنت حاسه انا حالي اني مكتئبه فيه، يعني عن جد كثير. وبعدين شوي اول ما اجيت لعندها ما احسن ارفع اجري هيك، ما احسن لا والله. نهارين 3 والله شو صرت امشي، ما كنت احسن امشي من هون لهون، بدي اقعد بالارض. أول شهر وآخذ أدوية، يعني آخذ دواء حبة حبتين، بالأخير جبت الدواء ما لقيته نهائياً. هذا الدواء أخذت منه حبة، هذول الإبر قسعتهم بحالهم ما لقيتهم نهائياً. وحتى يعني من دون إني ارتحت من وجع، كمان حاسة حالي كتير خفيت، يعني حتى ضعفت. أنا بدي أوجه كلمة للمرأة السورية، إنه تخضي كل الصعوبات وتضل قوية، شو من كان يكون الزمن مر عليها، شو من كان تضل قوية، لأنه هي فعلاً قوية. يعني لازم هي ما تضعف، لأنه هي قوية. أول جلسة كانت تعارف للصبايا اللي كانوا معي وللمدربة، وصرنا نتمرن. بالتمرين يعني ارتحت لكادر بالرياضة، وصارت الثقة يعني بيني وبين المدربة، إنه قدر أنا أحكي مثلاً، أو نحن قاعدين بالرياضة حصة رياضة، إنه قاعدين إنه عم نتساير أو نلعب، إنه بالمرح إنه يصير إنه صار أنا باخذ مهدئ. وهون المدربة حولتني على مديرة الحالة الأمس نيرمين. هلا الرياضة فادتني، مو بس إنه أنا جاي لأنحف،
لا انا اساسا هو لازم انحف، بس انا جيت على الرياضه وعم داوم بالرياضه لانه قوت لي ثقتي بنفسي اول شيء، وصار عندي حس انه انا عندي موعد مثلا بدي انزل عليه حتى لو كان عندي شغل بالبيت، او انه عندي انه حسيت بحالي اكثر انه في شيء انا بدي ساويه لإلي. وبالتعاون معهم للانسه نيرمين والانسه هنادي انه قدرت حاليا وقف الحب ما عاد اخذته، وعم داوم بالرياضه، نفسيا كثير كويسه والحمد لله.